شو حبيبتي؟ ما تحركي. ناطرتك. شو؟ ناطرتك. شو ناطرتيني؟ لحتى تحس على دمك وتحرك لي. أنا بدي أحرك لك الكاسة؟ لا فعلا اللي استحوا ماتوا. لك كل واحد معلقته قدامه. إيه وإسكان هي التفاصيل. لا إله إلا الله. معلش حبيبتي أنا بعتذر، هاتي لحرك لك إياها، قربيها. تفضل. يعني ضروري تلبكيني؟ هي مو لبكة، هي دلال. ليش جابتي لي هالبرستيج هذا انت؟ هذا مو برستيج، أنا شو حبيت فيك أول ما عرفتك؟ شو حبيتي؟ حبيت أسلوبك، التفاصيل اللي كنت تهتم فيها فيني، حركاتك، قصصك الصغيرة ما عاد شفتها بعد الزواج، شو صار لك؟ شو هالحكي؟ بس أنا ما تغيرت، أنا هذا هو. لا تغيرت، وتغيرت كثير كمان. ما عاد تحرك لي الشاي، ما عاد تقول لي صباح الخير يا قمري الصبح، ما عاد تتصبح علي بطريقة رومانسية، ما عاد تعمل لي قهوة الصبح، تفاصيل كثيرة، الفطور، ما عاد تناولني المنشفة لما بطلع من الحمام، ما عاد تفتح لي الباب قبل ما نطلع من البيت، ما في تفاصيل، ماتت. حبيبتي الله وكيلك أنا ما تغيرت، ورح أثبت لك هالشي. هي حركت لك كاس الشاي، شربي. بعدين أنا عامل لك مفاجأة كتير كبيرة، surprise. يعني هلأ بس نطلع من هون رح تنفلجي فلج. Surprise؟ وين ال surprise إذا أنت خبرتني إنك عامل لي surprise؟ إيه بس ما بتعرفي شو هو ال surprise، ما بتعرفي شو هي المفاجأة، هلأ بتشوفيها برا. شربي شاي، شربي. يا حبيبي يا روحي يا مقلة عيني، تاني مرة بس بدك تعملي surprise، حتى هي الكلمة لا تقلي إياها مشان يطلع surprise. شو بدي أقول حبيبتي؟ شو بدي أقول؟ شراب شاي، شراب تفاصيل. أمري لله. حبيبتي أحلى مفاجأة. شو هي؟ Surprise. جبت لك سيارة موديل سنتا. وينها؟ لك هي هاي، يعني هلا جبت لك إياها من الوكالة. شبك شو ما عم تشوفي؟ شو رأيك؟ شو هاد؟ يلا تفحصيها لشوف. شو هاد؟ شو؟ هاي اللي جايبها؟ ايه والله سيارة هلا جبتها من الوكالة. ناقصة شيء؟ احكي إذا ناقصة شيء. شو ناقصة شيء؟ أنو هدية هي؟ عشو عم تحكي أنت؟ ما عجبتك يعني؟ ما عجبتني؟ شو عم تحكي؟ وين القصص؟ وين العملات؟ لك سيارة ما في منها بالحارة كلها، عند أهلك كلهم ما عندهم سيارة مثلها ولا عند أهلي. بلا أهلي بلا أهلك، شو عم تحكي أنت؟ لك شو بك قولي؟ لك ولا تفصيل صغير، دبدوب، ببيونة، وردة، حدا جاي من هون، حدا رايح من هونيك، ما في شيء. لك شو عم تحكي أنت هلا؟ سيارة موديل سنتا وقفت على دبدوب وكم شغلة زينة وردة وما وردة، شو عم تحكي أنت؟ شو قيمة السيارة بلا ببيونة وبلا وردة وبلا دبدوب وبلا تغمض لي عيوني وبلا surprise؟ لا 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 لا، مو طبيعي، انت مو طبيعي بنوب، مو طبيعي ابدا. لك لا شبك انت الثانية، هدول كلهم اللي عم تحكي عليهم بساعة زمان بيتركبوا. المهم السيارة عجبتك ولا لا؟ أنا بيهمني السيارة ولا بيهمني التفاصيل؟ كله بيكمل بعضه، السيارة بلا تفاصيل تعتبر هي هدية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لك والله أنا مفكر حالي يعني عامل منيحة وجايب لك أحلى سيارة بالبلد. أنت عامل قبيحة، وين المنيحة بالموضوع؟ لا إله إلا الله. طيب هلا شو بدك؟ يعني وقفت على الدبدوب وهالكم وردة؟ طبعا. معناها أنا رايح رجع السيارة، منيح هيك؟ شو ترجع السيارة؟ هات المفتاح لهون، روح جيب التفاصيل وحط لي القصص كلياتها ورجع فاجئني من أول وجديد. ها لكان رايح جيب لك عج دباديب. ايه، ولا تنسى الدبدوب يكون لونه احمر، والورد اهم شيء الورد. ماشي، ما راح اتاخر عليكي، bye. الله معك. قال جايب لي سيارة بدون دبدوب ووردة والببيونة. فعلا رجال آخر زمن. تفاصيل، أهم شيء التفاصيل. الأنثى بتهتم بالتفاصيل.